wire cutter. طيبة. Would you rather stay a little longer in some places? غطوا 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 غطوا. ليش شو صار؟ لا غطوا. خلاص مشي الحال. طيبة. يا لطيف يا لطيف. لك وراك وراك. طيبة. لطيف. شو هذا ابن عمي؟ شوفي. والله ما عم شوف، شوف هي اللي قاعدة قدامي شو حط على راسها. يا الله أنا مالي حظ. خلص دبري حالك. شلون بدي دبر حالي؟ إيه ما عم شوف. سامحونا يا أخي. لا تواخذنا عمي، لا تواخذنا، خلصنا بقى. لطفية، هدى، شو رأيكم نبدل محلاتنا؟ لا ما حزرتي، أنا من مطرحي مالي قاعدة. ولا أنا، دبري حالك. خلص بقى، خلص خلص وطي، خلص أنا رح أتصرف. يا فندي يا معلم، لك ليك وراك. لا لا معلم، الله يرضى عليك، يعني فيك تقول لحرمتك يعني هيك تنزل بعدتها شوي، لانه حرمتي قاعدة وراها وما عم تشوف شيء من الفيلم. نعم، شو تفضلت حبيبي؟ طيب بس تشيل هاي الطاقية والدجاج اللي حاطاه على راسها، إيه حرمتي ما عم تشوف. إيه لا سيدي ما حزرت. شو ساوي انا يعني هلا؟ غير محلها. لا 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 محلي منيح، خلص فايزة ضرايرك بيحكوا لك اياه بالبيت. لا تواخذونا يا شباب، لا تواخذونا. عم شو فولجر؟ شو قالت هي؟ يحلى عيونهم، كأنه ثبتنا بالفرنساوي هي. لك شو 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 يبعث لك 1000 يا لا طولوا.